Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz biz. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج جمرة. نعتذر عن التأخير في بث الحلقات لظروف خارجة عن الإرادة، ولكن نعدكم بأن جمرة ستزداد اشتعالا. في هذه الحلقة سنسلط الضوء على نظام أردوغان وعلاقته بتنظيم الإخوان المسلمين، وما هي الأهداف المشتركة بينهما. أردوغان اجتمع مع عناصر تنظيم الإخوان المسلمين في ولاية أوهايو الأمريكية عام 1996، وشرح بعض خفايا مخططه ورغبته في السيطرة على العالم الإسلامي، ودعا المسلمين إلى دعمه ودعم حزبه لتعود الخلافة الإسلامية من جديد ومن إسطنبول. وذكر أنه يعادي الديمقراطية والدول التي تدعي الديمقراطية، ولكن لابد من استخدامها كوسيلة لإقناع الغرب حتى يصل إلى سدة الحكم. جمرة حصلت على هذا التسجيل المهم والنادر جدا، سنعرض لكم جزءا منه. ونحن almalıdır. ونحن نعتقد أيضا أن المسلمين سيستلمون الراية من جديد الذي تركوها من المكان الذي تركوها. في الفترة الأخيرة كثير من المنظمات القبلية فيما تتعلق بالأمن وقعوا أشياء كثيرة فيما يتعلق بالأمن. هذه المنظمات القبلية التي تركز على أمن العروبي وعلى أمن العالم تتحدث عن الديمقراطية، ويتحدثون أيضا عن حقوق الإنسان، ويتحدثون أيضا عن خاصة العالم. لكن كيف الديمقراطية؟ أي ديمقراطية وكيف الديمقراطية؟ هل هذه الديمقراطية ستكون واسطة أو وسيلة أو مقاصدا لنا؟ هذه النقطة يجب أن نفتحه للنقاش. بالنسبة لنا الديمقراطية لا يمكن أن يكون لنا مقصدا أو مقاصدا، بل عندما حللناه من ناحية العلمية ستكون لنا وسيلة أو واسطة فقط. إذا كانت الديمقراطية هي تجلي إرادة الشعب في الحكم، إذا هي واسطة لتجلي الشعب في الحكم. إذا كان هذه هي ديمقراطية، يجب على الديمقراطيين الذين يعتقدون أنهم يؤمنون بالديمقراطية أن يتحملوا هذه نتائج الديمقراطية في بلاد. هذا الاجتماع كان بحضور شخصيات مهمة وخطيرة جدا من سياسيين ودعاة ورجال أعمال ينتمون لتنظيم الإخوان. إذا كان هناك شيء ما من الممكن أن يتم وصف أردوغان به بعد النظر إلى مسيرته فهو الخائن، فهو الشخص الذي سرق أمجاد كل من حوله وتسلق على أكتافهم قبل أن يخذلهم، بل ويقمعهم ويطاردهم وينهي مسيرتهم السياسية. ففي عام 2002 وصل حزب العدالة والتنمية إلى سدة الحكم للمرة الأولى في تاريخه بعدما انشق أعضاؤه من حزب الفضيلة الذي كان يرأسه رئيس وزراء تركيا الأسبق نجم الدين أربكان. وتركزت دعاية الحزب طوال الوقت على كون أردوغان تلميذ لنجم الدين أربكان مؤسس حزبي الفضيلة والرفاه. وبرغم هذا المجد الذي حاز عليه أردوغان بفضل ادعائه أنه تلميذ أربكان، إلا أن أربكان الذي تم تهميشه بواسطة أردوغان قام بفضحه، واصفا إياه بالرجل الذي سرق أمجاد الحزب وخائن للإسلام وداعم لمشروع إسرائيل الكبرى في منطقة الشرق الأوسط. AKP bizim talebemiz 30 sene ders görmüş. Ne oldu da bu hale geldi? Size bunu şimdi resimler anlatacağım. Bakınız ne oldu? Önce bir de var seçimden önce biz hocanın talebesiyiz, kahvelerde, evlerde böyle söylediler. Hocanın emriyle kurulduk. Hocayı Cumhurbaşkanı yapmak istiyoruz. Biz de milli görüşçüyüz. 3 Kasım'da oyları böyle aldılar. Oyların arkasından birdenbire gömleği değiştirdiler. Nasıl oldu da gömlek değişti? Dikkat edin. Bu konferansın en can alıcı noktası anlatıyorum. Önce bir defa gitti Bush'u ziyaret etti. Bu ziyaret esnasında Büyük İsrail Projesi eş başkanlığı, BOB eş başkanlığını Bush'tan aldı. Görev aldı. Bush'a muavin oldu. Ondan sonra ikinci sırata geçelim lütfen. Gitti HSBC merkezinde Amerika'da Yahudi lobisinden cesaret madalyası aldı.
جمرتنا لا زالت مستمرة ومشتعلة، وفيها رجل أعمال تركي من أصل فلسطيني جمال الدين كريم، والمعروف لدى رجال الأعمال الخليجيين المهتمين بالاستثمار في تركيا. تم اعتقاله مؤخرا في 23/4/2019 برفقة ابنه في إسرائيل. وهناك أمر مباشر من الحكومة التركية بعدم تداول تفاصيل أسباب هذا الاعتقال في الإعلام التركي والقطري، وأيضا أسباب سفره إلى إسرائيل. تم الإفراج عن ابنه، إلا أنه لا يزال هو معتقل في تل أبيب. حتى الآن جمال الدين هو رئيس جمعية رجال الأعمال العرب والأتراك ارتياد. تم الأسبوع الماضي اعتقال بعض من رفاقه بسبب مظاهرة قاموا بها أمام السفارة الإسرائيلية باسطنبول، في وقت تدعم فيه تركيا بشكل مباشر الجماعات الإرهابية كالحوثي وحزب الله، وتسمح لهم بالمظاهرات أمام السفارة السعودية. أخيرا لابد أن نشير إلى موضوع خطير ومهم، ألا وهو السياحة في تركيا. فقد تصدر هاشتاج مقاطعة السياحة التركية وسائل التواصل الاجتماعي بعد عملية اعتداء ونصب متكرر على السياح الخليجيين والعرب الذين تعرضوا لحالات من العنف والسرقة بالإضافة إلى الابتزاز، ولم تتحرك الشرطة التركية في الداخل لحمايتهم أو حتى استرجاع حقوقهم. وفي عام 2018 سرقت جوازات سفر نحو 154 سائح سعودي على الأراضي التركية، الأمر الذي يمكن أن يعد ظاهرة خطيرة في ضوء الكثير من المعطيات. طبعا أمريكا في 14 أبريل 2019 حذرت رعاياها بعدم السفر إلى تركيا كونها دولة غير آمنة بسبب الاعتقالات التعسفية والإرهاب، وبعدها كذلك ألمانيا التي حذرت. وقبل أسبوع أعلنت الغرفة التجارية بأنها اجتمعت مع عدد من مكاتب السياحة والسفر بإيجاد بدائل آمنة للسفر غير تركيا. أخيرا صحيح بأن أردوغان منذ بداية تولي حزبه السلطة كان يروج بأن اسطنبول ستصبح عاصمة للسياحة الإسلامية، فجلب عدد كبير من رؤوس أموال العرب وعدد من الدعاة كانوا يروجون للسياحة في تركيا، في وقت يدعم فيه أردوغان بالسماح وأيضا دعم تراخيص الدعارة بقانون أعده أردوغان هو وحزبه في 26 سبتمبر من عام 2004 وصادق عليه البرلمان التركي. وبالعودة للذاكرة لذلك الوقت، هؤلاء الدعاة الذين يروجون للسياحة في تركيا هم أنفسهم كانوا يهاجمون السياحة الداخلية في السعودية وتحديدا في أبها وأميرها خالد الفيصل. لماذا؟ لأنه كان يسمح بقيام حفلات غنائية على مسرح المفتاحة، بل أن الإرهابي فارس آل شويل والذي تطرقنا له في الحلقة الماضية هدد تفجير مسرح المفتاحة إذا أقيم حفل غنائي لمحمد عبده. كان ستلغى تلك الحفلة لولا تدخل الأمير خالد، وبالفعل تم القبض على الإرهابي فارس آل شويل بحوزة متفجرات في نفس يوم الحفلة في حديقة أبو خيال بأبها، لينشد بعدها محمد عبده بهذه الأبيات: يا بني قومي يد تحمي الوطن من فئات قد تغذت بالفتن. يا بني قومي يد تحمي الوطن من فئات قد تغذت بالفتن وتمادت بالعناد وسوء ظن وتمادت بالعناد وسوء ظن وتمادت بالعناد وسوء ظن وتمادت بالعناد وسوء ظن ما لها إلا العزيمة في المحن. فاحفظ الله بلادي في الحواضر والبوادي احفظ الله بلادي في الحواضر والبوادي مهبط الوحي الأمين وأمان الخائفين. كوكب الأرض عزيز في المدى وبلاد الدور درة كوكبي. تبين لي بأن جمرتنا ستزداد اشتعالا رغم التحديات والتهديدات والظروف. إلى اللقاء وكل عام وأنتم بخير.